صبايا خير، معاكم متابعين قناة صديق ودبس عن الخير. اليوم احنا بستة طبعا المعتاد، دائما انا عايش فيها مكان جدا بحبه يا الخير. الحمد لله رجعنا وما يعني ما يعني سيبكم من سبايدر مان جاي بالغلط. طبعا يا جماعة الخير هذا ال setup ما تلاقوه الايام الجاية انه خربان، يعني الازرق ضوء خربان، الاحمر هذا ناسي ريمو، ناسي وين حطيت ريمودو، فما خليكم تحضروا هيك كتير. وفي هي واحدة قدامي فوق خربانة، بس الهرم راح اخليه ان شاء الله انه جديد، جايبه جديد. ف يعني حتلاقوا اختلاف جدا كبير ان شاء الله بالايام الجاية، ولكن مش قريب جدا. ف ان شاء الله يعجبكم الاختلاف، وان شاء الله خلينا اليوم نحكي عن الزبدة تبعت اليوم يا جماعة الخير. ليه بلش فيديو اليوم؟ عشان احكي عن الزبدة. الزبدة اليوم هي عن الشامي. الشامي عمل اغنية جديدة. انا قلت لكم لما تنزل اغنية للشامي انا راح احضرها 3 مرات او فوق، يعني الحمد لله انا حضرتها 3 مرات بالضبط عشان احكي لكم انه رايي الصح. طبعا انا ما بدي اتعنصر، وعشان هيك يعني انه ما راح اتعنصر اكبر دليل، يعني ما راح اتعنصر انه راح يعني كل حد حضرني اتريق، تمام؟ انا ما اتريقت عن فيديو بيسان اسماعيل، بس انا عشان ما حد يقول لي انت قاعد تتعنصر على هذا، انا هروح سينا. فيا رب يعجبكم الفيديو لليوم وبس، خلينا نبلش. صمتك مريب عادي تشبه لو فيك عادي عمري. طيب يعني انا بس حاب احكي كلمتين للشخص المش طبيعي هون. طيب هسا انت يعني بعرف في ناس هون بيحكوا انت ليش طاير؟ انت في اشي اسمه ارض، ليش طاير يا ابو راس مربع؟ بحب اقول لك انت تحضر الشامي، يعني الشامي بده يطير، بده يقعد يصير بده اياه على القليلة، هو مش بالسما ومش عند الله ما شاء الله قاعد، وبنفس الوقت في تحته بحر. على هذا على القليل هذا اللي بعرفه انا. تمام تمام، خلينا نكمل. عادي عايش تعليني فيك عادي إن شاء الله طب هاي هسه هاي الشغلة شايفين انتوا، هسه حط لكم صورة اللي هم لابسينها في رياضة، ما بعرف شو اسمها صراحة، حطوا هاي برضه صورة هسه الرياضة. اذا ما حطيت لكم اياها اعرفوا انه ما لقيت الصورة، عشان بس تعرفوا اذا ما حطيت لكم اياها اعرفوا ما لقيت الصورة تبعت الرياضيين هذول الحقيقيين. فانا انتوا هاي بعرف هاي اللعبة بيكون فيها سيف هيك واشياء، okay هاي بعرفها يعني، بس ليش يعني ليش الشامي مش لابسها؟ يعني ليش الشامي مش لابس؟ يعني عم تلعبوا انتوا ليش؟ خفوا علينا يا جماعة الخير، قولوا لي يعني، قولوا لي انا والله بقول لكم ما عندكم، انا بجيب لكم ملابس عادي، ناقصكم ملابس لفرد واحد والله بجيب لكم، مو ما عندي مشاكل والله. خلينا نكمل. ما شاء الله عليه الشامي دخل بكل ثقة وبتهون. يا صراحة أنا ما بكذب عليكم، ما بدي أتعنصر، هاي اللقطة جامدة، هاي اللقطة جامدة لما دخل والله الأغنية جامدة، ما أكذب عليكم الأغنية جامدة صراحة. خلينا نكمل. شاء الله ما شاء الله. ايش في الحب ولع بالدورة؟ ايش في؟ ليه في ليه باتشي باتشي؟ والله صرت باتشي باتشي زيهم انا، احمر احمر. الو صلوا على النبي بعد الخير. ايش في؟ خلينا نكمل. يما فعلينا ايش اللي شفتوه؟ والله خوفتني يا اخي. نصيحة مني، ما حد يسمع الاغنية بالليل، حيخاف. okay يعني ما يحضر فيديو كليب بالليل، فهمتني؟ والله خوفني والله خوفني فعلينا. يعني فيديو كليب بس ما كان في خوف يعني صراحة يعني، بس خلينا نكمل. بصراحة في هاي هذا الفيديو كليب تحس الشامي انه مش زي الفيديوهات الكليبات، مش زي الفيديوهات التانية، لانه الاغاني التانية بكون chill، انه chill guy you know. بس هسه والله شاد انه حبيبي لا تلعب معي ملعبي. هاي الاغنية موجهة لفؤاد الجنيد حبيبي، فخلينا نكمل. طيب الأغنية خلصت، الأغنية نعم خلصت، وصراحة أنا عجبتني، أنا ما بدي أكذب عليكم، الأغنية عجبتني. وفي مشاكل بالفيديو كليب، يعني ليه في صراحة فيديو كليب حلو ولكن في مشاكل. طبعا كل فيديو كليب ما في فيديو كليب ممتاز، يعني يمكن نعطي الفيديو كليب 7.5 من 10، 7.5 من 10 كويس. ويمكن نعطي الأغاني كأغنية، أنا آسف إنه ما حاعمل زي زمان إنه أحط لكم تقييم موسيقى، ألحان، كلمات، ما حاعمل صراحة، الموضوع بتعبني كثير. أنا حابب أقول لكم الأغنية كشكل ككامل يعني صراحة بعطيها 8.5. الأغنية جدا حلوة، جدا حلوة، عجبتني كثير. وبس كان معكم ودع بيت من قناة أسولي بلس. وبس بالله عليكم ادعموني جدا يا جماعة الخير، بدعم كثير على الفيديوهات هاي، وبصرف كثير، بصرف كثير على الفيديوهات ترى، ما تعرفون شو بسوي بحياتي أنا. وبس، سلام عليكم.